خيرا أن تجعلنا وأهلنا وأحبتنا في حرزك وحفظك وجوارك وتحت كنفك. اللهم ألبسنا ثياب الصحة والعافية، وارزقنا من واسع رزقك، وتقبل أعمالنا بالقبول الحسن يا رب العالمين. اللهم استرني في نفسي وديني وأهلي وولدي ومالي بسترك الذي سترت به ذاتك، فلا عين تراك ولا يد تصل إليك يا رب العالمين. احجبني عن القوم الظالمين بقدرتك يا قوي يا متين. وصل اللهم على سيدنا خير الأنام وعلى أهله وصحبه أجمعين. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. اللهم لك الحمد حمدا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من كل شيء. اللهم أنت القريب وأنت الصاحب والحبيب، وأنت الوحيد المجيب، وأنت الشافي الطبيب، وأنت الذي تعلم ما نريد. اللهم ارحم ضعفنا وآمن روعنا وأسعد قلوبنا وفرج همومنا واصرف عنا ما يقلقنا ويعكر صفونا، وارزقنا صبرا جميلا ومن بعده أجر، وعوضنا وألبسنا لباس الصحة والعافية. اللهم إني أسألك فرحا لكل مهموم، وشفاء لكل مريض، ومغفرة لكل مذنب، وهداية لكل عبد، ورزقا لكل محتاج، واستجابة لكل دعاء. اللهم وفقنا لما فيه الخير وترضاه لنا. اللهم واعف وارض عنا ويسر لنا وابسط الرزق في طريقنا، وكن عوننا وارزقنا السعادة. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقع وخيرا لم أفكر به، وتحقيق أمنيات ظننت يوما أنها مستحيلة، واستجابة دعوات أكررها دائما. رب وفقني، سخر لي، بشرني، أرح بالي وقلبي، أسعدني، اعف عني، ارحمني، قر عيني، ارض عني، هب لي ما اتمنى وما اريد يا الله. اللهم اجعلني من اعظم خلقك نصيبا في كل خير تقسمه، وفي كل نور تنشره، وفي كل رزق تبسطه، وفي كل ضر تكشفه، وفي كل بلاء ترفعه. رب لا تبطني هما ولا حزنا ولا ضيقا ولا سقما إلا كشفته، وإن أصبحت بحزن فأمسني بفرح، وإن نمت على ضيق فأيقظني على فرج، وإن كنت بحاجة فلا تكلني إلى سواك. رب أبطل شر عين أصابت جسدا فأمرضت، وأصابت جمالا فشوهت، وأصابت شعرا فأسقطت، وأصابت قلبا فأحزنت. اللهم ما أنا به من ابتلاء فإني أحتسب أجر صبري عندك، وإن كان بسبب ذنوبي فإني أستغفرك وأتوب إليك. اللهم رحمة ومغفرة وضياء ونورا لكل موتى المسلمين.
وشفاء لكل مريض وعافية لكل معافى وسعة رزق وانشراح قلب وسعادة وفرحا لكل أحبتي أينما حلوا وارتحلوا يا رب العالمين آمين. اللهم ارزقنا العبرة واغفر لنا الزلة وأيقظنا من الغفلة وارزقنا عفوك وكرمك وإحسانك وسعة رزقك والعتق من نيرانك والفوز بالجنة لنا ولوالدينا وأهلينا وأحبابنا ومن له حق علينا واشف مرضانا وارحم موتانا وعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك وكل ما يرضيك عنا من أعمال صالحة تقربنا إليك يا كريم. اللهم اجمع قلوبنا على طاعتك واجمع نفوسنا على خشيتك واجمع أرواحنا في جنتك. اللهم ارزق كل مهموم بالفرج وكل محروم بالذرية الصالحة وكل مديون بقضاء دينه وكل مريض بالشفاء وكل ميت بالرحمة. اللهم اجعلنا ممن يخشاك في السر والعلن كأنه يراك واحفظنا بحفظك ووفقنا بتوفيقك يا رب. اللهم افرح قلوبنا وارسل احزاننا واغفر ذنوبنا وخطايانا واشف مرضانا وارحم جميع موتى المسلمين. اللهم ما قسمت في هذا اليوم من خير وبركة وسعادة ومغفرة وشفاء وعافية وسعة رزق واستجابة دعاء فاجعل لنا ولوالدينا منه أكبر الحظ والنصير إنك على كل شيء قدير. اللهم احفظ والدينا من كل مكروه وأطل أعمارهم وارحم من توفاه الأجل واجعلنا من أبنائهم البارين بهم أحياء وأمواتا يا رب العالمين. اللهم أعطنا خير ما تعطي السائلين واجمع لنا صلاح الدنيا والدين واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم أذهب عنا الحزن وأزل عنا الهم واطرد من نفوسنا القلق واجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بنورك الذي أشرقت له السماوات والأرض وصلح به أمر الدنيا والآخرة أن تجعلنا وأهلنا وأحبتنا في حرزك وحفظك وجوارك وتحت كنفك. اللهم ألبسنا ثياب الصحة والعافية وارزقنا من واسع رزقك وتقبل أعمالنا بالقبول الحسن يا رب العالمين. اللهم استرني في نفسي وديني وأهلي وولدي ومالي بسترك الذي سترت به ذاتك فلا عين تراك ولا يد تصل إليك يا رب العالمين. احجبني عن القوم الظالمين بقدرتك يا قوي يا متين. وصل اللهم على سيدنا خير الأنام وعلى أهله وصحبه أجمعين. اللهم
إماك الحمد حمدا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من كل شيء. اللهم أنت القريب وأنت الصاحب والحبيب وأنت الوحيد المجيب وأنت الشافي الطبيب وأنت الذي تعلم ما نريد. اللهم ارحم ضعفنا وآمن روعنا وأسعد قلوبنا وفرج همومنا واصرف عنا ما يقلقنا ويعكر صفونا وارزقنا صبرا جميلا ومن بعده أجر وعوضنا وألبسنا لباس الصحة والعافية. اللهم إني أسألك فرحا لكل مهموم وشفاء لكل مريض ومغفرة لكل مذنب وهداية لكل عبد ورزقا لكل محتاج واستجابة لكل دعاء. اللهم وفقنا لما فيه الخير وترضاه لنا. اللهم واعف وارض عنا ويسر لنا وابسط الرزق في طريقنا وكن عوننا وارزقنا السعادة. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقع وخيرا لم أفكر به وتحقيق أمنياتي ظننت يوما أنها مستحيلة واستجابة دعوات أكررها دائما. رب وفقني سخر لي بشرني أرح بالي وقلبي أسعدني اعف عني ارحمني قر عيني ارض عني هب لي ما اتمنى وما اريد يا الله. اللهم اجعلني من اعظم خلقك نصيبا في كل خير تقسمه وفي كل نور تنشره وفي كل رزق تبسطه وفي كل ضر تكشفه وفي كل بلاء ترفعه. رب لا تبقني هما ولا حزنا ولا ضيقا ولا سقما إلا كشفته. وإن أصبحت بحزن فأمسني بفرح وإن نمت على ضيق فأيقظني على فرج. وإن كنت بحاجة فلا تكلني إلى سواك. رب أبطل شر عين أصابت جسدا فأمرضت وأصابت جمالا فشوهت وأصابت شعرا فأسقطت وأصابت قلبا فأحزنت. اللهم ما أنا به من ابتلاء فإني أحتسب أجر صبري عندك وإن كان بسبب ذنوبي فإني أستغفرك وأتوب إليك. اللهم رحمة ومغفرة وضياء ونورا لكل موتى المسلمين وشفاء لكل مريض وعافية لكل معافى وسعة رزق وانشراح قلب وسعادة وفرحا لكل أحبتي أينما حلوا وارتحلوا يا رب العالمين. آمين. اللهم ارزقنا العبرة واغفر لنا الزلة وأيقظنا من الغفلة وارزقنا عفوك وكرمك وإحسانك وسعة رزقك والعتق من نيرانك والفوز بالجنة لنا ولوالدينا وأهلينا وأحبابنا ومن له حق علينا. واشف مرضانا وارحم موتانا وعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك وكل ما يرضيك عنا من أعمال صالحة
يقربنا إليك يا كريم. اللهم اجمع قلوبنا على طاعتك، واجمع نفوسنا على خشيتك، واجمع أرواحنا في جنتك. اللهم ارزق كل مهموم بالفرج، وكل محروم بالذرية الصالحة، وكل مديون بقضاء دينه، وكل مريض بالشفاء، وكل ميت بالرحمة. اللهم اجعلنا ممن يخشاك في السر والعلن كأنه يراك، واحفظنا بحفظك، ووفقنا بتوفيقك يا رب. اللهم افرح قلوبنا وارسل احزاننا، واغفر ذنوبنا وخطايانا، واشف مرضانا، وارحم جميع موتى المسلمين. اللهم ما قسمت في هذا اليوم من خير وبركة وسعادة ومغفرة وشفاء وعافية، وسعة رزق واستجابة دعاء، فاجعل لنا ولوالدينا منه أكبر الحظ والنصيب، إنك على كل شيء قدير. اللهم احفظ والدينا من كل مكروه، وأطل أعمارهم، وارحم من توفاه الأجل، واجعلنا من أبنائهم البارين بهم أحياء وأمواتا يا رب العالمين. اللهم أعطنا خير ما تعطي السائلين، واجمع لنا صلاح الدنيا والدين، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم أذهب عنا الحزن، وأزل عنا الهم، واطرد من نفوسنا القلق، واجعل لنا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بنورك الذي أشرقت له السماوات والأرض، وصلح به أمر الدنيا والآخرة، أن تجعلنا وأهلنا وأحبتنا في حرزك وحفظك وجوارك وتحت كنفك. اللهم ألبسنا ثياب الصحة والعافية، وارزقنا من واسع رزقك، وتقبل أعمالنا بالقبول الحسن يا رب العالمين. اللهم استرني في نفسي وديني وأهلي وولدي ومالي بسترك الذي سترت به ذاتك، فلا عين تراك ولا يد تصل إليك يا رب العالمين. احجبني عن القوم الظالمين بقدرتك يا قوي يا متين. وصل اللهم على سيدنا خير الأنام، وعلى أهله وصحبه أجمعين. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. اللهم لك الحمد حمدا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من كل شيء. اللهم أنت القريب وأنت الصاحب والحبيب، وأنت الوحيد المجيب، وأنت الشافي الطبيب، وأنت الذي تعلم ما نريد. اللهم ارحم ضعفنا، وآمن روعنا، وأسعد قلوبنا، وفرج همومنا، واصرف عنا ما يقلقنا ويعكر صفونا، وارزقنا صبرا جميلا، ومن بعده أجر، وعوضنا وألبسنا لباس الصحة والعافية. اللهم إني أسألك فرحا لكل مهموم، وشفاء لكل مريض، ومغفرة
لكل مذنب وهداية لكل عبد ورزقا لكل محتاج واستجابة لكل دعاء. اللهم وفقنا لما فيه الخير وترضاه لنا. اللهم واعف وارض عنا ويسر لنا وبسط الرزق في طريقنا وكن عوننا وارزقنا السعادة. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقع وخيرا لم أفكر به وتحقيق أمنياتي ظننت يوما أنها مستحيلة واستجابة دعوات أكررها دائما. رب وفقني سخرني بشرني أرح بالي وقلبي أسعدني. عفو عني ارحمني قر عين ارض عني هب لي ما أتمنى وما أريد يا الله. اللهم اجعلني من أعظم خلقك نصيبا في كل خير تقسمه وفي كل نور تنشره وفي كل رزق تبسطه وفي كل ضر تكشفه وفي كل بلاء ترفعه. رب لا تبقني هما ولا حزنا ولا ضيقا ولا سقما إلا كشفته. وإن أصبحت بحزن فأمسني بفرح وإن نمت على ضيق فأيقظني على فرج. وإن كنت بحاجة فلا تكلني إلى سواك. رب أبطل شر عين أصابت جسدا فأمرضت وأصابت جمالا فشوهت وأصابت شعرا فأسقطت وأصابت قلبا فأحزنت. اللهم ما أنا به من ابتلاء فإني أحتسب أجر صبري عندك وإن كان بسبب ذنوبي فإني أستغفرك وأتوب إليك. اللهم رحمة ومغفرة وضياء ونورا لكل موتى المسلمين وشفاء لكل مريض وعافية لكل معافى وسعة رزق وانشراح قلب وسعادة وفرحا لكل أحبتي أينما حلوا وارتحلوا يا رب العالمين آمين. اللهم ارزقنا العبرة واغفر لنا الزلة وأيقظنا من الغفلة وارزقنا عفوك وكرمك وإحسانك وسعة رزقك والعتق من نيرانك والفوز بالجنة لنا ولوالدينا وأهلينا وأحبابنا ومن له حق علينا. واشف مرضانا وارحم موتانا وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك وكل ما يرضيك عنا من أعمال صالحة تقربنا إليك يا كريم. اللهم اجمع قلوبنا على طاعتك واجمع نفوسنا على خشيتك واجمع أرواحنا في جنتك. اللهم ارزق كل مهموم بالفرج وكل محروم بالذرية الصالحة وكل مديون بقضاء دينه وكل مريض بالشفاء وكل ميت بالرحمة. اللهم اجعلنا ممن يخشاك في السر والعلن كأنه يراك واحفظنا بحفظك ووفقنا بتوفيقك يا رب. اللهم افرح قلوبنا واغسل احزاننا واغفر ذنوبنا وخطايانا واشف مرضانا وارحم جميع موتى المسلمين. اللهم
ما قسمت في هذا اليوم من خير وبركة وسعادة ومغفرة وشفاء وعافية وسعة رزق واستجابة دعاء، فاجعل لنا ولوالدينا منه أكبر الحظ والنصيب، إنك على كل شيء قدير. اللهم احفظ والدينا من كل مكروه وأطل أعمارهم وارحم من توفاه الأجل واجعلنا من أبنائهم البارين بهم أحياء وأمواتا يا رب العالمين. اللهم أعطنا خير ما تعطي السائلين واجمع لنا صلاح الدنيا والدين واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم أذهب عنا الحزن وأزل عنا الهم واطرد من نفوسنا القلق واجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بنورك الذي أشرقت له السماوات والأرض وصلح به أمر الدنيا والآخرة أن تجعلنا وأهلنا وأحبتنا في حرزك وحفظك وجوارك وتحت كنفك. اللهم ألبسنا ثياب الصحة والعافية وارزقنا من واسع رزقك وتقبل أعمالنا بالقبول الحسن يا رب العالمين. اللهم استرني في نفسي وديني وأهلي وولدي ومالي بسترك الذي سترت به ذاتك فلا عين تراك ولا يد تصل إليك يا رب العالمين. احجبني عن القوم الظالمين بقدرتك يا قوي يا متين. وصل اللهم على سيدنا خير الأنام وعلى أهله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حمدا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من كل شيء. اللهم أنت القريب وأنت الصاحب والحبيب وأنت الوحيد المجيب وأنت الشافي الطبيب وأنت الذي تعلم ما نريد. اللهم ارحم ضعفنا وأمن روعنا وأسعد قلوبنا وفرج همومنا واصرف عنا ما يقلقنا ويعكر صفونا وارزقنا صبرا جميلا ومن بعده أجر وعوضنا وألبسنا لباس الصحة والعافية. اللهم إني أسألك فرحا لكل مهموم وشفاء لكل مريض ومغفرة لكل مذنب وهداية لكل عبد ورزقا لكل محتاج واستجابة لكل دعاء. اللهم وفقنا لما فيه الخير وترضاه لنا. اللهم واعف وارض عنا ويسر لنا وبسط الرزق في طريقنا وكن عوننا وارزقنا السعادة. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقع وخيرا لم أفكر به وتحقيق أمنيات ظننت يوما أنها مستحيلة واستجابة دعوات أكررها دائما. رب وفقني سخرني بشرني أرح بالي وقلبي أسعدني عف عني ارحمني قر عيني ارض عني هب لي ما أتمنى وما أتمنى.